درك في الحين تقولي لي شنو هو الكود الجديد تاع الكارطه الذهبية تاعك. تكلمي يا واحد المامبا السوداء. شحال من مرة قلت لجدك باللي منحتك تاع البطالة هي منحتي والشهريه تاعي هي شهريتي. اطلقني يا واحد البوجعه، راني الكود ما بدلتوش باه نمدولك. راكي تشوفي دعوتي قريب خرجت فيك، كون طحتي من سنانك يتكسروا سنة مورا سنة. ما فهمتش هذا الجحش المدقلص راه شادني ولا باغي يدمرني باه نطيح. في ميزك شاني معول. اما خيتي قبضني دوار البحر في السكاليات. هو خدتي ذيك النخلة المشوكه لو كان نطيح عليها نولي كسكاسه. حلو في المستنقع وانت تقنع وك عندك شهريتك. تجيبي كود ولا ما تجيبيش؟ انطقي ولا لقيت جدك كيما شكاره تاع السميد. ايما عليها كي نكون حاصله مع هذا المسؤول حتى واحد ما يدور وين راكم. جدك العمية تجي تسلكك مني اليوم. دوك نتخيل روحي مونداما وندحر بكل قوتي وندمرك. ابو يا خيي طحتا تشبق. اما ساس الدار طاح، اما تأرملت. ايما العدة وين فوتها، في الدار ولا في الحبس؟ malgré مت يا بنت الكلاب، بصح الكود تاع البطاقة الذهبية تاعك لازم تكتبيه في ال matricule تاع قبري.